يا الشهيد زغرتي وبين. يا الشهيد ارفعي راسك للسما واشمخي. يا الشهيد اطلعي وصيحي ونادي للابد، يلعن روحك يا يلعن روحك ابو حافظ، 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 يلعن روحك ابو حافظ. فرجوه طلاب الشهادة، فرجوه للمجرم ابن المجرم بياع الجولان. مين هو شعب سوريا؟ مين هم ابطال سوريا؟ مين هم عظماء سوريا؟ اشهد ان لا اله الا الله، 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 اشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان محمدا رسول الله، واشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان محمدا رسول الله. الجنة رايحين شهداء بالملايين، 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 الجنة رايحين شهداء بالملايين. الله ويلا وما بنرجع الا لله، يلا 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 وما بنرجع الا لله. نوجه له رسالة ثانية لجزار سوريا، إذا ما فهم معنى الشهداء منذكره مقولة سيدنا عمر المختار أسد أسود الصحراء. منذكره عن الشعب العربي ما أعظمه، مستعد يقدم كل سوريا شهداء في سبيل حرية هذا الشعب وكرامة هذا الشعب. اللي قدام، اللي قدام، اللي قدام. سمعوه، سمعوه أسد أسود الصحراء سيدنا عمر المختار، وليس الكلاب القرداحة وأنذال القرداحة. صوت عالي لأنه طويل وخفيف وما فيش مجال يصل الصوت. نحن شعب ننتصر، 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 ننتصر. ويلا وما بنرجع الا لله، يلا وما بنرجع الا لله، يلا وما بنرجع الا لله، يلا ويلا ويا جهاد روح وسلم، ويا جهاد روح وسلم، وحنا من بعدك بنكمل، حنا من بعدك بنكمل، ويا جهاد روح وسلم، يا جهاد روح وسلم، وحنا من بعدك بنكمل، حنا من بعدك بنكمل، وقولوا له مرحب بالجنة، قولوا له مرحب بالجنة، وقولوا له مرحب بالجنة، قولوا له مرحب بالجنة، ولا إله إلا الله، لا إله إلا الله، والشاهد حبيب الله، والشاهد حبيب الله. يا شباب بس 20 أو 30 شخص.